خبر عاجل، خبر عاجل يا عربان، حريق شب بلبنان، وين الأمم ما يدرون وشلة حقوق الإنسان. بمخيم المنية شعلوها اللبنانية، منتم قد السورية بس الزمن هو تخان. وين الحريري وينه، ريته لا قمضة عينه، ألك حيلة بحضينه، بحال اللاجئ مو دريان. انتم شلة واوية طنطات وحرامية، لو ما الله وسورية ما كان صارت لبنان. انتم شلة واوية طنطات وحرامية، لو ما الله وسورية ما كان صارت لبنان. 2006 نسيتوا يوم علينا جيتوا، ابوي اعطاكم ساكيتوا ما خلى واحد بردان. فتحنا ابواب البيوت وقلنا يا لبنان يفوت، احنا وانت بالتابوت وايد وحدة على العدوان. ما قصرنا وياكم اخوة وعرب وش جاكم، لا بارك الله.